يسلمك اخويا. فين كنت اخويا ديك الساعه؟ حتى كنا في محلات ديالنا، صحابنا كلشي مشاو مساكن، الدراري كاملين ضاعوا، كلشي مشى. كيفاش تتحسقت انا من وسط منهم؟ ما عرفتش كيفاش مشيت واحد 30 متر ولا 40 متر وسط من الماء. جرك الماء؟ مشيت وسط منه واحد 30 متر ولا 40 تلقيت واحد الجعبه شديت فيها شويه، صافي. من تما واحد الدري من الفوق جبدني عنده واحد شويه، بقيت كنتنفس، بقى شادني بحال هكاك، صافي. الدراري الاخرين ما عرفتش وقع لهم. المحل ديال اش كان عندكم؟ ديال السبادريات، الحوايج ديال الملابس. في سيدي بوبداب نتوما؟ باب شعبه. باب شعبه. لا حول ولا قوه الا بالله. ما تعلمتوش؟ ما حسيتو ولا؟ ما حتى شي واحد ما علمنا، حتى شي واحد ما شي حاجه، داكشي فرمشه وعين. الشتا طاح، حمل الواد، صافي. صافي، تكتب لك كنا عاديين، تكتب لك الطوموبيل جاي هز الماء، صافي. ما فيه متر ونص حتى 2 متر، كاين حتى شي حاجه. شحال؟ صدمة. ما عرفتيهمش شنو؟ اكثر من سبعه الدراري دابا ولا ثمانيه، باقي ما عرفتش شنو وقع. نتوما الفوق، جهه الساكه الفوق؟ وسط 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 خويا، الوسط الوسط الوسط، في هذيك البلاصه المنكوبه. كيفاش تطلقتي؟ جا من وراك الباطو هذاك الزورق اللي جركم؟ علاش من زورق خويا؟ راه الدري اللي جرنا، ما كاين لا زورق لا والو. وكيفاش خرجتي من تما؟ صافي، شديت، مشيت واحد 30 متر ولقيت واحد الحديده ديال واحد الحانوت، شديت فيها. وكان واحد الدري معلق فوق منا وكيعيط، كاين شي دراري في السطاح، هو اللي هضر معاهم من السطاح، كيغوت عليهم كيغوت عليهم كيغوت عليهم، كيقول لهم واحد الدري راه كيموت هنا، يقول لهم راه كيموت هنايا. جاو دوك الدراري بدوا يديهم وجبدوني عندهم. على سلامتك. داكشي اخويا فرمشت عين، ما فهمناش شنو وقع كاع. لا حول ولا قوة إلا بالله، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون.